نحن كثير مشتاقين لك. اي بابا. مرحبا عمامي، كيفك؟ كل عام وانت بخير. سدرة العبد. حاضر. ماسة رباح. حاضر. عيسى دملخي. مو ماتت امه؟ الله يرحمها امك. لا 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 لي لا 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 لي. احنا السوريين صار عندنا الموت عادي. وين كنتوا غايبين على المدرسة؟ وين عم تروحوا كل يوم؟ مندل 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 بوش بوش عيسى. ليش حابب يعمل حاله عيني؟ مشان أطالع المصاري وأعيش. يا رب أمي بتشوفني وبتاخذني. شكرا مقدما. خالة دعاء، أحمد ضاع، اليوم جت لعنا الشرطة. ايش كنتي عم تعملي؟ وين كنتي؟ كنت مع الخالة. ايش أعمل؟ أشق حالي نصين يعني؟ يا رب ترجع أحمد، ما كان قصدي إنه يروح. يا رب. يا دمعتك كيف سيقنا؟ أسامة. لك عيفني بحالي. ولك ليش ما جبت مصاري من امبارح؟ قلت لك ما تجي على البيت الا تجيب 50 ليرة. الله يخليك يا مشان الله. روح. الحقيقة بابا حبيبي. شو كان الشعار اليوم؟ نحن مستقبل سوريا.